شهدت السودان فيضانات جديدة أدت إلى خسائر محدودة. وزارة الري أصدرت إنذاراً أحمر تحذيراً من واسعة. النيل الأزرق شهد انحساراً في منسوبه، بينما النيل الأبيض لا يزال مرتفعاً. الفيضانات أثرت على مناطق عدة دون تسجيل خسائر في الأرواح. الجدل حول تأثير سد النهضة الأثيوبي على الوضع مستمر. اجعل نفسك في قلب الحدث. انضم لنا واشترك في قناتنا. شبكة تأثير إطلاقا على مصر. اللهم احفظ مصر وجميع الشعوب العربية. قولوا آمين.